ملي كنحط شي فيديو كيجيوني كومونتيرات راه هذه كانت خدامه معنا في ال câblage. انا ماشي كانت خدامه، كانت خدامه معنا. باش كيحسب لكم زعما انا ما غرضاش، زعما ما غرضاش نقولها شي حاجة اللي درتها بخاطري، ورجع الزمان اللور نعاود ثاني ندير نفس التجربه. يعني راه كنت خدامه معاهم وهما ما راضيينش. بغيت نفهم كتستهزئوا زعما راه كانت خدامه معنا في ال câblage، كنت خدامه في شي حاجة خايبه، شي حاجة ديال الحرام، راه نتوما كنتو خدامين فيها. انا راه خدمت فيها عام ونص والحمد لله خرجت. دابا انا اللي جيت تنهضر لكم على تجربتي في ال câblage وداك الشيء اللي دوزت، كاع دوك الحاقدين والمسمومين اللي ما كيحملونيش اصلا، ما كانوش كيحملوني تما في ال câblage، واللي جيت تهضرت عليهم والطريقة كيفاش كيتعاملوا كيفاش هادي، عرفتوا راه غنزيد نجعرهم اكثر وغندير غنصدق دايرة محتوى ديالي في ال câblage. والله حتى غنديرو. شوفوا غنسالي غندير واحد كل نهار غنحط لكم حلقه نهار ديال واحد النهار كنت جبت الماكله، جبت اللحم بالبرقوق، حلقة نهار تخطبت اش داروا، حيت انا كنت تخطبت ودازت تقريبا واحد 4 شهور هكاك صافي وخرجت. انا دوزت في ال câblage عام. وحده بعدا اش دارت، عرفتي واحد الوحدة سنانها صفرين، شنو نقول سنان ماشي صفرين، سنان مخزين، ودير واحد النضاضر واحد دير ها ها علاش كتفرقي التمر، ها علاش كتفرقي التمر، حنا خدامين، عرفتي، وما حاملينيش. واش غنقول لكم، وهي يا ربي تسمح لي خيب وكتزيد تخيب راسها بداك السم والحقد. اش غنقول لكم، ناري ناري ناري. ونعاود لكم تاني بزاف هادشي شحال قدي نعاود. عرفتي راه عام ونص دوزت فيها بحال دوزت 5 سنين. وتما بعدا كاينين شي مسمومات اللي كيكونوا كبار في السن، اقصى الحلم ديالهم عندهم جوج احلام، soit كنقولك اغلبيه، soit يترسموا soit يتزوجوا. وحده راه كانت صاحبتها الروح بالروح، هي كل ماكله وحده. نهار سولتها على صاحبتها قالت ليها فين صاحبتي، قالت لي راه تزوجت، قلت لها ايوا مزيان الله يسهل عليها، قالت لي وصافي ربي راه سهل على كيتنا حنا. واش غنقول لكم، خاصك تكونوا سبع ولا ياكلوك. عرفتي راه فاش كتدخلي ويعرفوك بانك مثلا لابسه مزيان وزعما ساكنة مع والديك ومهليه في راسك وداك الشيء، كيبغيو يتسطاو. خاصك الا تجي تقولي لهم انا مجرت، لا انا حالتي، انا ما عندي ما ناكل، انا راه غير خدامه على والديا وانا هادي، باش تقدري تكسبيهم، فهمتي، وما يحفروش لك وما يجبدوش لك الصداع. وانا كنت داخله نيه داخله، وانا وواحد بنات سطات الله يعمرها دار عزيز باقيين عزاز عليا الان. يعني شكون كتلقاي؟ غير الناس اللي خدامين معاك وداخلين جداد بحالك، اما دوك القدام ناري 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 ناري، ناري. انا مع دخلت حطوني في واحد البلاصه. انا اصلا خصني نقول لكم بعدا كيفاش درت تخدمت في ال câblage. انا خصني نعاود لكم قصة من الاول. انا راه كنت دافع infirmière تلقيت راسي في ال câblage، خصني نعاودها لكم. قلت لكم حطوني في واحد البلاصة وهي تعجبني، قلت لهم واو ال câblage ساهل، علاش الناس كيخافوا من ال câblage؟ واعر، انا هاد الخدمة هادي ساهله ودغيا ساهله وكذا وهادي. وهي تقول لي واحد البنت، قالت لي كانت داخله قبل مني ب 15 يوم وعارفه، قالت لي عمرك تقولي هاد الكلمه، راه والله حتى غيبدلك.